إنكم الآن تصنعون التاريخ، وكل واحد منكم في هذه الساحة الطاهرة التي تطهرت بدماء الشهداء والشهيدات، كل واحد منكم بطل من أبطال هذه المنطقة، وسوف تكون مواقفكم السابقة والملاحم التي تسطرونها الآن دروسا ملهمة لكل الشعوب المضطهدة. أيها الشباب، أيها الكهول، أيتها الأخوات، كنت أتمنى من أعماق قلبي أن أكون بينكم ومعكم، أقاسي ما تقاسون وأتحمل ما تتحملون، ولكن من بعيد أقبل أياديكم وقبضاتكم التي رفعتموها في مقابل الدبابات، أقبل أرجلكم التي حملتكم من بيوتكم إلى هذه الساحة، ساحة الشهداء، لؤلؤة الحرية. وعندي معكم مجموعة ملاحظات بسيطة. أولا، حافظوا على سلمية حركتكم هذه، حافظوا على ذلك حتى لا يستغل النظام الظالم أي قضية ليبرر بها استمراره في الحكم واستمراره في الظلم، وتأكدوا أن دماءكم ستنتصر على دباباتهم. ثانيا، لا تتراجعوا عن أهدافكم قيد أنملة. ستكون هنالك محاولات من قبل السلطة نفسها أو من قبل المدفوعين من قبلها لكي تتراجعوا عن أهدافكم، فإذا تراجعتم خطوة واحدة سيؤدي ذلك إلى تراجعكم في الخطوة الأخيرة. اثبتوا في مواقعكم ومواقفكم، أنتم على الحق وعدوكم على باطل. أنتم اليوم تسطرون تاريخا جديدا في هذه المنطقة، تاريخ كله حرية، تاريخ سيكتب عنه المؤرخون في المستقبل قبل وبعد. قبل انتفاضتكم كيف كان الظلم وهو ظلمات، كما يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكيف تغيرت المعادلة تماما حينما قام رجال ونساء وأطفال من أرض البحرين يتحدون الظلمات، يتحدون الظلم، يتحدون التخلف، واستطاعوا كما استطاعت من قبلهم شعوب أخرى أن يرحلوا عن كواهلهم ظلم الظالمين وجور الجائرين. لا تتراجعوا عن أهدافكم قيد أنملة. هدفكم الأول يجب أن يبقى هدفكم الأخير، أن تقولوا للحاكمين ارحلوا، كما قال من قبل شعب تونس ورحل طاغوت تونس، وكما قال شعب مصر ورحل طاغوت مصر. أنتم في الوقت الحاضر شعاركم هذا ليبقى دائما هذا هو الشعار. ثالثا، أقيموا نموذجا للمجتمع الإيماني الذي يتنافس فيه الناس على التعاون والتعاطف ووحدة الكلمة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
وحدة الكلمة مطلوبة منكم، التعاون بينكم وعدم التفرقة بين الطوائف، بين مكونات هذا المجتمع، حتى بين أصحاب المبادئ المختلفة. أقيموا المجتمع الموحد حول حبل الله، وحبل الله يعني التوحيد، ويعني العدل، ويعني الحرية، ويعني الإحسان، ويعني التعاطف، ويعني التعاون. أقيموا هذا المجتمع النموذجي كما أقام من قبله ثائرون سبقوكم، حتى يتعلم منكم ثائرون سيلحقون بكم. رابعا، احذروا الانتهازيين الذين حينما يرون أن الانتصار قريب يندسون بينكم، ربما يحاولون أن يبينوا كأنهم عقلاء، وكأن الذين يريدون انتصارهم على الظلم وحريتهم على الاستعباد لا عقل لهم. أنتم تسمعون اليوم كلمات من هنا وهناك تلقيها السلطة ورجال السلطة الظالمون أن يطلبون التعقل. حقيقة ما هو التعقل الآن؟ التعقل أن تبقوا على ضمائركم حية، وأن تستمعوا إلى فطرتكم التي تأبى الرضوخ للظلم والعدوان. لقد قال الإمام علي سلام الله عليه: لا تكن عبد غيرك وقد جعلك الله حرا. رب العالمين خلقكم أحرارا، وليس من حق إنسان واحد أن يبيع حريته بأي ثمن. الحرية أحيانا لها ثمن، ولقد دفعتم ثمن حريتكم، لم يبق الآن إلا أن تستلموا المثمن. أنتم مع الله، وربنا قال: صادق الوعد ولا يخلف الميعاد، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال لنبيه: استقم كما أمرت ومن تاب معك. ما معنى الثبات؟ ما معنى أن الله يثبت أقدامكم؟ وما معنى الاستقامة غير ما تفعلون الآن؟ هذا الذي تفعلونه هو ما قال الله عز وجل: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. ربنا يثبت أقدامكم، ولقد قال ربنا: إن ينصركم الله فلا غالب لكم. خامسا، استمروا في المظاهرات والاعتصامات، وحاولوا أن توصلوا الأمر إلى العصيان المدني. العصيان المدني لا عنف فيه. سبقكم إلى ذلك شعب الهند حينما كانت الهند تضم باكستان الفعلية وبنغلاديش والهند شبه القارة الهندية، حينما قام غاندي ولم يكن يملك إلا عصا وثيابه التي على جسده، وطالب الناس بعدم التعاون والعصيان. أتعرفون أن غاندي اليوم بطل على مستوى الكرة الأرضية كلها، وجميع الناس مع اختلاف مذاهبهم ومشاربهم يقدرون هذا الرجل، مع أنه دعا إلى العصيان. وفي ذلك اليوم كانت هنالك أصوات تقول هذا خلاف العقل، كانت هنالك أصوات تقول هذا ضد النظام القائم وهذا مخالف للسلم الأهلي. لكن اليوم الجميع يقدر ما فعلته الهند. حتى البريطانيون كتبوا مئات الكتب في ثورة الهنود على الاحتلال البريطاني، حينما كانت بريطانيا قوة عظمى لا تغيب عنها الشمس كما كانوا يقولون. واستطاع الشعب الهندي
أن ينتزع حريته. أفلا تستطيعون أنتم أن تنتزعوا حريتكم وأن تسترجعوا كرامتكم وأن تعيدوا المجد إلى أرض المجد، أرض البحرين؟ هذه الكفاءات، هذه البطولات، هذه الملاحم، هذه الخطوات المباركات التي تقومون بها هي كلها ستكون ملهمة لغيركم. حقيقة نترحم على شهدائكم ونرجو من الله أن يحشرهم الله مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هم انتقلوا إلى دار أفضل من دارهم، دار الجنة الفردوس، وإلى أهل أفضل من أهلهم، محمد وآل محمد صلوات الله عليهم أجمعين. نترحم على الشهداء ونرجو لهم رفع المقامة عند الله، ولكن كل واحد منكم شهيد حي الآن. ألم ترفعوا شعار أنا الشهيد التالي؟ لا نريد لكم الموت، الموت لا نريده لكم. نحن طلاب الحياة، أنتم طلاب الحياة، أنتم طلاب النظم، أنتم طلاب العدل، أنتم طلاب الخير، لكن ليس بأي ثمن. ولذلك دفعتم ثمن حريتكم وثمن كرامتكم، وهزمت صدور شبابكم العاريات دبابات الظالم. وتأكدوا لا يمكن أن تعود هذه الدبابات مرة أخرى إلى الشوارع. ستأتي إلى الشوارع في عيد انتصاركم، حينما تحتفل هذه الدبابات معكم وتكون معكم لا ضدكم. حينئذ سترون ما هو الفعل الذي فعلتموه وما هو الإنجاز العظيم الذي أنجزتموه. أرجو من الله عز وجل أن يوفقكم، يبارك في خطاكم، وأن يجعلكم من الذين ثبتوا، من الذين قاوموا أعداءهم بصدور عاريات وأكف مرتفعة. أرجو من الله عز وجل أن يثبت أقدامكم كما ثبت حتى الآن. وأرجو لنساء البحرين البطلات اللاتي خرجن من بيوتهن وجلسن في الخيم ويمشين في الشوارع والطرقات، أرجو لهؤلاء النسوة الصالحات المؤمنات القانتات اللاتي بايعن الله عز وجل والأنبياء على أن يبقوا في هذه الشوارع وعلى أن ينجبوا الأبطال الشهداء. حينما يستمع الناس هنا وهناك كلامكم وكلام أمهات الشهداء، وحينما يرون بطولاتكم يشعرون بأنكم فعلا أبطال. صدقوني هذا شعورنا جميعا. أنتم أبطال هذه الأمة، أنتم رجال هذه الأمة. وبالذات أخاطب الشباب لأن ضميرهم نقي، فطرتهم سليمة، قاموا في سبيل الله، ضحوا في سبيل المبادئ والقيم التي جاء بها الأنبياء جميعا وناضل من أجلها المؤمنون والصالحون في التاريخ. أرجو لكم كل خير، أرجو لكم النجاح والانتصار والنصر أمامكم إن شاء الله، وأرجو منكم الدعاء. ثبت الله أقدامكم وتقبل الله أعمالكم وجازاكم في الدنيا قبل الآخرة ورفع من مقامكم عنده. أقول معكم أيضا، أقول للظالمين لطغاة بلدكم الذين انتهت المهلة بالنسبة إليهم، أقول معكم ارحلوا، نفد صبرنا، انتهى صبرنا، انتهى دوركم، ارحلوا ارحلوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.